انسان يعني هو الله خلقه ناجح، يعني من البداية هو الانسان ناجح، بس شوية مرات يعني هاي سيارة حياته من تمشي، مرة بنشر، مرة الفيت واقف، مرة الراديتر مدري بيه. طبيعي يا اخي، شاتريتك اذا هي الحياة بدون طلايب وتعثرات مو حلوة يا اخي. الحياة هي هيك يعني، حتى تبين الحلاوة بيها، لان اذا كذا ماشي ما يصير كذا ماشية، يعني راح تفقد لذة النجاح. سئله قال له انت شلون صرت ناجح بحياتك؟ قال له والله انا صرت ناجح بحياتي من يعترضون على شغله عندي وانا مقتنع بيها اقول لهم اي صحيح. فالسئله رد عليه قال له بس هذا تصرفك غلط، قال له اي صحيح. طيب. شوف بعض الاشياء ما يحتاج اكبرها، خلها براحتها، خلها براحتها. نحن بما عندنا وانت بما عندك راض والراي مختلف، خلاص ما يراد لها الا انت تقول وانا اقول وانت تقول وانا اقول، وتالي شنو؟ ثلاث ارباع طلايبنا مقصود لم ينطق ومنطوق لم يقصد. مرات الخطا يصنع بشر، صح يصنع بشر. انا اخطا مرة انتبه، اخطا مرة ثانية انتبه، بعد اقول ما اخطا. خلي واحد يعين الثاني. المؤمن مراة المؤمن، يا اخي انت مرايتي، انت مرايتي. اذا من انت تكون انت مرايتي، كان المراية تفشخني وتطلع دمي لو ارى اشوف وجهي بيها. يا اخي المؤمن مراة المؤمن، من تشوف بي عيب انصحني، قل لي هذا خطأك، قال انت شايل لك علي سيف، شو مالك؟ بس هو وايد تأذيت شيخ. انا؟ لا انا ما تأذيت، تعرف ليش؟ الاذى اللي شافه سيد الشهداء اعظم. احنا ما تأذينا، يعني احنا الحرب اللي صارت علينا طبيعية، سقطنا والتهم. بعض الناس بيهم مرض ينقون عن نعمة. شلون؟ هو يشتغل راتبه مليونين، وتقول له شلون شغلك؟ اخ تعب متنا، قتلنا التعب، وين كذا. شوف هذا مو يغطي عيون ترى، لا مو يبعد عيون، لا هذا يكفر بالنعمة بس ما يدري بروحه. يركز دائما على السلبية. شلونك بالدراسة؟ يا هذا موتونا دراستي الشيء، متنا 24 ساعة نقرأ. زين بطل. لا شلون ابطل؟ زين شلونك بالشغل بالمحل؟ والله يا اخي ماكو كل شيء ماكو، سوق واقف. اذا السوق واقف عزل. لا عزل شنو؟ شوف عنده صحة وعافية وكذا وكل شيء ما بيه.